مرحبا شباب كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام حبايبي الكرام. رجعت لكم مقطع جديد شباب، مقطع اليوم شباب كلش اسطوري شباب. كثير متحمس للمقطع شباب، عن جد المقطع هذا يعني ما بعرف شو بدي اقول لكم. عملت فعالية للمتابعين، اخذ skin okay، وعن جد شباب شفت السكنات عن جد خايسة مقرفة. okay شباب anyway، مقطع حلو كثير، لا تنسون تحطون زر ال like وال share، والمشترك شباب يشترك بالقناة من تحت ويفعل زر الجرس من تحت يا حلوين، ومشاهدة ممتعة. والرابح بهذه الفعالية شباب ربح معي كود اسطوري. حبايبي الكرام ادخلوا على المقطع، let's go. يلا شباب room مثل ما انتم شايفين حبايبنا، اخذ skin يربح، يربح هذا، يربح معنا كود اللي انا لابسه شباب، كود الارنب. يلا stop stop. مين هذا؟ مين هذا اللي عن جنبي؟ مين هذا؟ مين هذا؟ مين هذا؟ مين؟ باتمان باتمان باتمان. انت؟ okay. اوه جبني sniper يساعدني. خلاص شو قلنا حبيبي؟ شو قلنا؟ يلا قلبي يلا روح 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 روح. لا لا عنده سلاح، لا اقتله، لا عنده سلاح اقتله. لا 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 اتركه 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 اتركه، اذا معه السلاح ما لازم، ما بدي اشوف حدا بالصف. ايوه يسعد دينكم يا ضلاي. okay نبلش باول واحد، تعال تعال. والله حبيبي انت ما بعرف، انت لابس ما بعرف والله. هيسب الموضوع. ايش عم يعملوا هنيك؟ هذا حسين، okay. هذا شوف هذا، هذا شوف هذا. تعال انت، تعال انت هات لنشوف. okay كويس، يلا روح. تعال روح على اليمين، روح روح، حاط انت تعال. والله هذا كمان ماشي ماشي، روح على اليمين. تعال تعالي تعال، هو هي خايسة، يلا. لا مين قتلني؟ حرام عليك حرام عليك يا هو بالله حرام خراب يخرب بيت انت انت معلم. هذا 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 fire pass. اسف قتلتك انا كمان. والله والله هذا cute، هذا مو خايس يعني والله. هو خايس هذا يعني، مو هذا يا زلمة، مو خايس هذا معلم يعني. هذا انت مصارع حبيبي، انت روح على حبة المصارعة اللي بعده. هذا شو وضعه؟ يلا روح عليه. والله باتمان جربت هيك اغدرك بالروم. يا حبيبي ليش منك موجع راسك حبيبي؟ ليش منك موجع راسك؟ بس لبس هيك شكل زي المنظر، خلي خلي وضعك خايس. لك تعال يا تعال انت، تعال هذا نشوف، هذا نشوف، افحصه من رجل. اضرب اضربه كميلة انت، اضرب هذا، اضرب يا حسين اضرب، لا تفكر اضرب. مشكلة صاير على كود للمتابعين، كان غدرته. علي بيغدرك حسين، اغدره اغدره. لا لا علي علي علي. جيبه بربك، جيبه روح جيبه روح جيبه. روح له روح له. يا وسيخ يا وسيخ يا وسيخ يا وسيخ، هرب. هذا شوف هذا الجميل. تعالوا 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 يا ولد، تعالوا تعالوا والله ماني تركب. يلا جيتك. هذا قتله، هذا قتله، اقتله اقتله اقتله. ابو الفرد؟ هذا معلش وضعه. واحد عم حسين، هذا عم يعمل حسين، انت واحد عم يعمل على اليمين. قول هذاك الشيء اللي قول يا حسين. يلا الله معك الله معك الله معك، يلا اللي بعد. هذا هو اللي بيقدر، هذا هو اللي قتلته قتلته، هذا الجميل. والله حبيبي انت مالك، لا لا هو عنده قلبي مالك موجع راسك. ما في خياس الموضوع، هذا حسين جوا. okay ايه بس في ناس هون. حلو هذا يا زلمة. هذا معلم شو وضعه هذا؟ اخي قلنا مصارعين. علي علي راح يخربوا، ها راح يخربوا. وينه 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 هذا؟ وينه وينه؟ لا راح يقتلوك. وينه؟ كم واحد هم باقيين؟ 1 2 3 4 5 6. حلو. هذا حبيبي والله يعني جارات. انت تعال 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 تعال. هذا هذا شوف هذا مش مرتاح. okay حذاء. عبد الله الخطير. هذا شو وضعه هذا معلم؟ طلعت bot يا زلمة. والله bot. انت روح على اليمين، روح. روح على اليمين. روح على اليمين، روح. ليه؟ طلعت غبي كثير يا عبد الله. تعال تعال يا قلبي، تعال تعال تعال. هذا شو وضعه؟ هذا شو هذا شو عم يعمل؟ هذا حبيبي والله انت السلاح خوفني انت يا زلمة. خوفني يا زلمة، هذا والله يا زلمة. هذا مين هذا؟ هذا ايش شايل سلاحك؟ هذا معلم، هذا ما بعرف هذا شو؟ ليش شايل سلاح انت؟ ليش شايل سلاح بربك؟ خلاص ليش شايل سلاح؟ في اثنين سكنات كيف بعض. لا سلاح على الارض، حط سلاح على الارض. لا بس skin احلى مني يا زلمة. هذا خايس، حط سلاح على الارض. هذا خايس. روح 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 انت. هذا شو وضعه؟ طرزان على هيك. okay طرزان موجودة ليه؟ هذا يعني شو وضعه هذا؟ رايح عنده lag، عنده lag، لازم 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 هذا بس يعني للاسف الشديد. هذا شو وضعه هذا؟ تشوف هذا؟ no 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 ياسمين الله معي. بدنا نشوف هذول الاربعة، خلينا نفحص الاربعة هذول كلياتهم. هلا هذول معلم مكررين يعني. ها انت شو وضعك؟ هذا اقتله، هذا اقتله احسن. okay الحلوين يلا تعالوا هذا نشوف. okay يا قلبي تعالوا يلا هات نعدهم ابو شيخ، خلينا نعدهم نعدهم نعدهم. 1 2 3 4 5. طبعا الدنيا هون عم حسين انبطحوا الكل ينبطح، الكل ينبطح، حسام اسمعوني، الكل ينبطح، الكل ينبطح، يلا انبطحوا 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 شباب، انبطحوا يا حلوين، انبطحوا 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 انبطحوا. خلينا نعدهم معلم، انبطحوا ولا تتحرك، كلياتنا 12. بدنا نعدهم هدول كلياتنا، في حدا برا ولا شيء؟ 1 2 3 علي علي هذا اللي هذا اللي كيف بعد علي. تعالوا تعالوا كمان let's go. اثنين كيف بعد، اثنين كيف بعد. يلا يلا تعالوا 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 يا حلوين، تعالوا يا جميلين. يلا وقفوا وقفوا. راس البيضة يا علي، في ثلاثة راس البيضة. ايه ايه شايفهم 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 شايفهم. ايه عم نضحك. عم نعمل، رح نعمل تصفيات شوي. كل شيء مكرر رح نعمل له تصفيات معلم. هذا يلا ايوه هذا هو الشغل الحلو. حبايبي الكرام الكل يصوت، الكل يصوت. شوف عندكم مكان تصويت. يلا صوتوا صوتوا. مين في مين هذا؟ مين هذا اللي راح يفوز؟ من سيربح هذا الكود؟ قول لي قول لي قول لي. يلا تسكرت ال zone، خلينا نشوف اللي على اليمين جايب 25 تصويت واللي على اليسار 29، يعني الوسطاني هو الربحان يعني شباب. وسطاني هو الربح. والله الف مبروك عليك يا قلبي. يا عليك مبروك عليك. يلا مبروك عليك، اقتني اقتني. يلا اقتل عليك ونلعب انا وانت ونشوف. عليك وبدا. لا انت ولا تقتل شيء. لا بالسيف يا الله، كيف بدي اقتله بالسيف. يلا شو اسمه هذا شو؟ يلا كفو، شو اسمه حسين؟ شو اسمه؟ هلا شوف اسمه. لا تقتل. فلفل والله بيشارك كثير هذا، بيشارك كثير والله، بيستاهل بيستاهل والله بيستاهل. كيف؟ هلو يا فلفل. هلا عليكم. هلا يا قلبي، كيفك يا عمري؟ والله كيف حالك؟ تمام والله. كيف الأحوال؟ اللوز مبسوط؟ مبسوط؟ مبسوط حبيبي؟ ها؟ والله مبسوط يا عليكو، ما تتخيلش. ها كفو فلفل، والله كفو عليك فلفل، كفو والله. شافوا. مبروك عليك. مبروك عليك فلفل حبيبي، كفو. فلفل حبيبي والله تستاهل حبيبي، تستاهل. الف مبروك عليك حبيبي، الف مبروك عليك حبيبي، تستاهل يا قلبي، تستاهل. فلفل بدي اياك تاخذ screenshot هيك وتحط لي هيك شي كم كلمة هيك حلوة على الانستغرام، تعمل لي tag. تمام؟ ماشي تمام تمام. يلا بانتظارك. ها معي. يلا حبيبي بشوفك على خير. bye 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 bye. سلامات حبيبي، سلامات سلامات. okay يا حلوين، هيك بيكون انتهى مقطع اليوم شباب. ان شاء الله عجبكم المقطع يا احلى ناس. بتمنى من كل اسطورة شاهد المقطع من الاول للاخر شباب، يحط لنا زر ال like، والمش مش حط like يحط ال like لان okay شباب، واللي مشترك يشترك لان okay. حبايبي الكرام بطلب من كل اسطورة شباب شاهد المقطع عنده اي فكرة او اي شيء فعالية شباب، بتعرفوني دائما بقرا التعليقات. حبايبي اكتبوا لي بالتعليقات، اعطونا شي راي، شيء جديد تحبوا نعمله على القناة حبايبي، او شو من كان. اكتبوا بالتعليقات اعطونا فكرة اسطورية شباب، راح اختار فكرة شباب من التعليقات وهعملها ان شاء الله بالفيديوهات اللي جاي حبايبي. وشكرا للمشاهدة ومشاهدة ممتعة، واشوفكم على خير شباب، bye bye.